مرحبا. اللهم صل على محمد وآل محمد. رسالة إلى وزير الداخلية وإلى جميع المنتسبين. جاي تصير ظاهرة برأس السنة، الأشخاص اللي ما جاي يحتفلون بالشعيلات جاي يستعملون الأسلحة الشخصية، وأنا من يمي شخصيا شايف حتى اكو منتسبين بالقوات الأمنية اللي الله يحفظهم ويبعد عنهم كل سوء ويحفظ العراق جميعا. هاي الظاهرة اللي جاي تنتشر بيوم رأس السنة، جاي يرمون بأسلحتهم الشخصية. هاي الطلقات جاي تأذي الناس وتأذي العوائل، وانت من جاي ترمي ما تعرف مصدر الطلقة وين جاي.